في هذا الحديث باب الاشتراك في الأضحية. حدثنا ابو عمار بن حسين قال حدثنا الفضل موسى قال عن الحسين بن واقد عن عتبان بن احمر عن كلمة عن ابن عباس قال كنا مع رسول الله في سبع فحضر الاضحى فاشتركنا في البقرة 7 وفي البعير 10 وفي الباب عن ابي الاشد السلمي عن ابي عن جدي وابي ايوب. وحديث ابن عباس حديث حسن غريب لا نعرف الا من حديث الفضل موسى. حدثنا كتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن ابي الزبير عن جابر قال نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم البدنة عن 7 والبقرة عن 7. هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اهل النص النبي صلى الله عليه وسلم وغيره. وقال سفيان الثوري بن المبارك والشافعي واحمد واسحاق وقال اسحاق يجزي ايضا البعير عن 10 واحتج بحديث ابن عباس. حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا شريك عن سلمة بن كويل عن حجية بن عدي عن علي قال البقرة عن 7 قلت فإن ولدت قال اذبح ولدها قلت فالعرجاء قال عن حجية بن عدي قال البقرة عن 7 قلت فإن ولدت قال اذبح ولدها معها قلت فالعرجاء قال إذا بلغت المنسك قلت مكسورة القرن قال بس أمرنا وقال أمرنا وقال أمر رسول الله بن نستشف علينا ولدنا. هذا حديث حسن صحيح وقد رواه سفيان الثوري عن سلمة بن كهيل. حدثنا أناد قال حدثنا عبدة عن سعيد عن قتادة عن جري بن كليب النهدي عن علي قال نهى صلى الله عليه وسلم يضحى بأعضب القرن والأذن قال قتادة فذكر ذلك سعيد بن سينا وقال العضب ما بلغ النصف فما فوق ذلك. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء أن الشاة الواحدة تجزي عن أهل البيت. حدثنا يحيى موسى قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا الضحاك بن عثمان قال حدثني عمارة بن عبد الله قال سمعت عطاء بن يسار يقول سألت أبا أيوب الأنصاري قال كيف كانت الضحايا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته فيأكلون ويطعمون حتى تباهنس وصارت كما ترى. هذا حديث حسن صحيح. وعمارة بن عبد الله ومديني وقد روى عنه مالك بن انس والعمل على هذا عند بعض العلماء وقول احمد واسحاق واحتج بحديث النبي انه ضحى بكبش وقال هذا عمن لم يضحي من موته. وقال بعض العلم لا تجزي شاة الا نفس واحده وهو قول عبد الله بن المبارك وغيره من العلم. باب حدثنا احمد بن قال حدثنا هشيم وقال اخبرنا حجاج بن عرطاء عن جبلة بن سحيم انه رجل سال ابن عمر عن وفيته واجبة فقال ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمون فعاد عليه فقال تعقل ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمون. هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم ان الاضحية ليست بواجبة ولكنها سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب ان يعمل بها وهو قول سفيان والثوري وابن المبارك. حدثنا احمد بن علي انه قال حدثنا ابن مجاهد عن حجاج بن عرطة عن نافع عن ابن عمر قال قام رسول الله يجد 10 سنين يضحي. هذا حديث حسن صحيح. باب في الذبح بعد الصلاة. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن داود بن يزيد عن الشافعي عن البراء بن عازب قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال لا يذبحن أحدكم حتى يصلي. قال فقام خالد وقال رسول الله هذا يوم اللحم فيه مكروه وإني أجلت نسيكة ليطعم أهلي وأهل داري أو قال جيراني. قال فأعد ذبحك بآخر. وقال رسول الله عندي أنا قل لبن هي خير من شاتي لحم أفأذبح. وقال نعم وهي خير نسيكتيك ولا تجزئ جذعة بعدك. وفي الباب عن جابر وجند بن انس وعمر بن اشقر وابن عمر وابي سيد الانصاري. وهذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم لا يضحى بالمصر حتى يصلي الامام. وقد أخذ قوم من العلم إلى القرى بالذبح إذا طال الفجر. وقول المبارك وقد أجمع أهل العلم لا يجزئ الجذع من المعز وقالوا إنما يجزئ الجذع من الضأن. باب في كراهية أكل الأضحية فوق 3 أيام. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأكل أحدكم من لحم أضحيته فوق 3 أيام. وفي الباب عن عائشة وأنس حديث ابن عمر حديث حسن صحيح. وإنما كان النهي من النبي صلى الله عليه وسلم متقدما ثم رخص بعد ذلك. باب من رخصة أكلها بعد 3. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن غير الحسن بن علي قال غير واحد قال حدثنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا سفيان الثوري عن القرة بن عرفة عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت نهيتكم عن لحم الأضحى فقد لا يسع ذو الطول على من لا طول له فكلوا ما بدا لكم واطعموا وادخروا. وفي الباب عن ابن مسعود بن عائشة وابن بشر وابي سعيد وقتادة بن نعمان ومسلم وسلمة حديث بريدة حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن حسن بن اسحاق عن عابس بن ربيعة قال قلت لهم المؤمنين كان صلى من لحم قاتل ولكن قل من كان يضحي من الناس بحبة ان يطعم من لم يكن يضحي فلقد كنا نرفع الكرة فنأكل بعد 10 أيام. هذا حديث حسن صحيح. من المؤمن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وقد روي عن هذا حديث من غير وجه. باب في الفرائض والآثرة. حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا من العزري عن ابن مسيب عن ابي هريرة رضي الله عنه وقال قال رسول الله فرائض والآثرة والذروة والنتاج كان ينتج لهم فيذبحون. في الباب عن بشير ومخلف بن سليمان. هذا حديث حسن صحيح. والآثرة بحد يأكلونها في رجب يعظم أشهر رجب لأنه أول شهر من أشهر الحرم أشهر رجب وذو القعدة وذو الحجة والمحرم وأشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر من الحجة. كذلك روي عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غيره
فيها شحج باب ما جاء في الحقيقة. حدثنا يحيى بن خالد قال حدثنا بشر بن فضل قال اخبرنا عبد الله بن عثمان بن خثيم عن مسلم انهم دخلوا على حصة بنت عبد الرحمن فسالوا عن الحقيقة فاخبرته من عائشة اخبرتها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم امر بحمل غلام شاتان مكافأتان عن الجارية الشباب بن علي وهم كرسي وابي هريرة وسمورة وابي هريرة وعبد الله بن عمرو وسلمان بن عامر وابن عباس. حديث عائشة حديث حسن صحيح. وحفصة ابنة عبد الرحمن بن ابي بكر الصديق. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا عبد الرزاق عن ابي جرير قال اخبرني عبيد الله بن ابي يزيد عن سباع بن ثابت ان محمد بن ثابت بن سباع اخبره ان ام كلثوم اخبرته انها سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عن الغلام شاتان عن جارية واحد لا يضركم اذكرانا كنا ام اناث هذا حديث صحيح. حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا هشام بن حسن عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن سلمان بن ابي طبيعي انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الغلام يعطيك فاهريق عنه دمه ويمنع عنه الاذى. حدثنا الحسن قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا ابن عيينة عن عاصم بن سليمان عن حفصة بن سيرين عن الرباب عن سلمان بن عامر عن رسول الله وذكر مثل هذا حديث صحيح. حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا ابن سعيد بن عبد الرحمن المهدي قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن عبيد الله بن رواحه عن النبي قال رايت الرسول صلى الله عليه وسلم اذن في اذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة بالصلاة. هذا حديث حسن صحيح. والعمل لما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم الحقيقة من غير وجه عن الغلام شاتان مكافاتان وعجل شاور عن النبي صلى الله عليه وسلم انه عق عن الحسن بن علي شاء. وقد ذهب بعض العلم الى هذا الحديث. باب حدثنا سلمة بن شميل قال حدثنا ابو المغيرة عن عبير بن عدنان عن سليم بن عامر عن قال رسول الله خير الوضع تركب خير ولبن العله. هذا حديث غريب وغير بن عدنان وضعف الحديث. باب حدثنا احمد قال حدثنا قال حدثنا ابو قال حدثنا ابو رمى قال حدثنا عن مخنف بن سليم قال كنا نقول عن عصر بن عرفات يقول يا ايها الناس على كل اهل بيت في كل عام فئه عتيره هل تدرون ما التي تسمونها الرجبي. هذا حديث حسن قد لا نعرفه ولا نعرف هذا الوجه الا من ولا نعرف هذا الحديث الا من هذا الوجه من حديث ابن عون. باب حدثنا محمد بن يحيى القطعي قال حدثنا عبد الله عن محمد بن اسحاق عن عبد الله بن بكر محمد بن علي بن حسين علي بن ابي طالب قال عق رسول الله وقال فاطمة على رأسه وتصدقي بزنة شعر فضة وزناه فكان وزود درهما وبعض درهم. هذا حديث حسن غريب واسناده ليس متصل. ابو جعفر محمد بن علي حسين يدرك علي بن ابي طالب. باب حدثنا حسن قال حدثنا زر سعد السمان علي بن عون عن محمد بن سيرين عن عبد الرحمن بن ابي بكر عن نبينا صلى الله عليه وسلم خطبه ثم نزل ابي بكر شهداء. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن ابي عمرو عن المطلب عن جابر بن عبد الله قال شهدت النبي صلى الله عليه وسلم اصحاب المصلى فلما قضى خطبته ونزل عن منبره فاوتي بكبش فذبح رسول الله بيده وقال بسم الله والله اكبر هذا عني وعمن لم يضحي من امتي. هذا حديث غريب من هذا الرجل والعمل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وغيرهم يقول الرجل اذا ذبح بسم الله والله اكبر وقول مبارك بن المطلب بن عبد الله بن حنطب يقال انه لم يسمع من جابر. باب حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا علي بن مسلم عن اسماعيل بن مسلم عن الحسن عن سمرة وقال رسول الله الغلام والتان بعقيقة يذبح عنه يوم السابع ويسمى ويحلق رأسه. حدثنا علي بن الحسن بن علي قال حدثنا اسماعيل قال اخبرنا سعيد بن ابي عروة عن قتادة عن حسن عن سمرة بن عن وصل وذكر نحو هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اهل العلم يستحبون ان يذبح عن الغلام عقيقة يوم السابع فإن لم يتهيأ يوم السابع فيوم الرابع عشر فلم يتهيأ عقال يوم 11 وقال يجزم العقيقة من الشيء ما يجزم من هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا احمد بن حكم البصري قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن مالك بن انس عن عمرو او قال عن عمر بن مسلم عن سعيد بن المسيب بن مسلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رأى هلال ذي الحجة وأراد أن يضحي فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره. هذا حديث حسن صحيح. وعمر بن مسلم وقد روى عنه محمد بن عمرو عقبة وغير واحد وقد روي هذا الحديث عن سعيد بن المسيب بن مسلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم غير هذا الرجل نحو هذا. وهو قول بعض العلماء به كان كل سعيد بن المسيب إلى هذا الحديث هذا أحمد وإسحاق ورخص بعض العلماء ذلك وقال بأس أن يأخذ من شعره وأظفاره وقول الشافعي يحتج بحديث عائشة النبي صلى الله عليه وسلم كان يبعث الهدي من هدي ولا يجتنب شيئا مما يجتنبه المحرم. أبواب النذور إلى الإيمان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا كتب قال حدثنا ابو صلى الله عليه وسلم يزيد عن شهاب بن سلمة عن عائشة أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذر في معصية وكفارته من الباب عن ابن عمر وجابر وعمران بن حصين. وهذا حديث لا يصح لنا سئلنا مسلم. هذا الحديث من النبي سلمة سمعت محمد يقول روي عن غير واحد منهم موسى بن عقبة بن ابي عتيق عن الزهري عن سليمان بن رقم يحيى بن ابي كثير عن مسلمة عن عائشة النبي صلى الله عليه وسلم قال محمد والحديث هو هذا. حدثنا ابو اسماعيل محمد بن اسماعيل بن يوسف الترمذي قال حدثنا ايوب بن سليمان بن قال حدثنا ابو بكر بن ابي ويس عن سليمان بن عن موسى بن عقبة وعبد الله بن ابي عتيق عن الزهري عن سليمان بن رقم يحيى بن كثير عن ابي سلمة عن عائشة رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال نذر معصيته وكفارته من هذا حديث غريب وما صح من حديث ابي صلى الله عليه وسلم وابو صفوان هو مكي واسمه عبد الله بن سعيد وقد روى عنه الحديث وغير واحد من جلة اهل الحديث. وقال قوم من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير ما نذر في معصيه وكفارته منه وقول احمد بن اسحاق واحتج بحديث الزهري عن ابي سلمة عن عائشة. وقال بعض اهل العلم من اصحاب النبي غير ما نذر في معصيه ولا كفاره ذلك وقول مالك الشافعي. حدثنا قتيبة
بن سعيد عن مالك بن انس عن طلحه بن عبد الملك عن قاسم بن محمد عن عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ادرى ان يطيع الله فليطيعه ومن لا ان يعصي الله فلا يعصيه. حدثنا حسن بن قال حدثنا عبد الله بن عن عبد الله بن عمر عن طلحه بن عبد الملك الايلي عن القاسم بن محمد عن عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر هذا حديث حسن صحيح. وقد رواه يحيى بن وكيع عن القاسم بن محمد هو قول بعض العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيره. وبه يقول مالك والشافعي قال: لا يعصي الله وليس فيه كفاره اذا كان النذر بمعصيه. باب لا نذر فيما لا يملك ابن ادم. حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا اسحاق بن موسى عن ازرق عن هشام الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن ابي قلابه عن ثابت الضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم: ليس على العبد نذر فيما لا يملك. باب عبد الله بن الرحمن الحسين هذا عبد الحسن صحيح. باب كفاره النذر لا يسمى. حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا ابو بكر بن عائشه قال حدثني محمد بن مجلة في شعبه قال حدثني كعب بن علقمه عن ابي الخير عن عقبه بن عامر انه قال قصد كفاره النذر اذا لم يسمى كفاره من هذا حديث حسن غريب صحيح. باب من حلف على من فرض غير خير. من حدثنا محمد بن قال حدثنا قال حدثنا حسن عبد الرحمن بن سلمة قال قال رسول الله: يا عبد الرحمن لا تسأل الإمارة فإنك إن أتتك عن مسألة وكلت إليها، إن أتتك عن غير مسألة وعنت عليها، وإن حلفت على يمين وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير ولتكفر عن يمينه. وفي الباب عن ابن حاتم بن الدرداء وأنس بن عائشة وعبد الله بن عمرو وأبي هريرة وأبي سلمة وأم سلمة وأبي موسى حديث وعبد الرحمن بن سلمة حديث حسن صحيح. باب من كفارة قبل الحين. حدثنا قتيبة قال بن مالك بن انس بن صالح النبي عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فرأى غير خيرا منها فليكفر عن يمينه ولا يفعل. وفي الباب عن ابي سلمة حديث ابي هريرة حديث حسن صحيح عن عند اكثر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير من الكفارة قبل الحنث تجزئ. وقول مالك والشافعي واحمد واسحاق. وقال بعض العلم: لا يكفر الا بعد الحنث. قال سفيان الثوري: كفر بعد الحنث احب اليه وان كفر قبل الحنث اجزاء. باب الاستثناء بن حدثنا احمد وغير قال حدثنا ابو سعيد بن عبد قال حدثنا ابي محمد بن سلمة عن ايوب عن نافع عن ابن عمر الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فقال ان شاء الله فلا حنث عليه. وفي الباب عن ابي هريرة حديث ابن عمر حديث حسن. وقد روى عبيد الله بن عمر وغيره عن نافع عن ابن عمر وقفنا وكذا روي عن سالم عن ابن عمر موقوفا عن احد غير ايوب السختياني. وقال اسماعيل بن وهب: وكان ايوب احيانا يرفع واحيانا لا يرفع ولم يرى ذلك اكثر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير من استدان كان موصلا بدين ولا حنث. وهو قول سفيان الثوري ولا زين مالك بن انس عبد الله بن ورقه الشافعي واحمد واسحاق. حدثنا يحيى بن موسى قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا معه بن طاووس عن ابي هريره رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من حلف فقال ان شاء الله لم يحنث. سألت محمد بن إسماعيل هذا الحديث فقال: هذا حديث خطأ أخطأ في عبد الرزاق اختصر من حديث مع ابن طاووس عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن سليمان بن داود قال: لأطوفن الليلة على 70 امرأة تلد كل امرأة غلاما فطاب علينا فلم تلد امرأة منهم إلا امرأة نصف غلام. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: قال إن شاء الله لكان كما قال. كذا روى عبد الرزاق عن ابن طاووس عن أبيه هذا الحديث بطوله وقال 70 امرأة. وقد روي هذا الحديث من غير وجه أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سليمان بن داود لأطوفن الليلة على 100 امرأة. باب في كراهية الحلف بغير الله. حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن سالم عن ابي انه سمع عمر وهو يقول: وابي وامي. فقال: الا ان الله ينهاكم ان تعرفوا بابائكم. وقال عمر: والله ما حلفت به بعد ذلك ذاكرا ولا اذرا. وفي الباب عن ثابت بن ضحاك بن عباس بن ابي هريرة وقتيلة وعبد الرحمن بن سمرة هذا حديث حسن صحيح. وقال ابو عيد من قول لا اذر يقول: لم اذره عن غيري يقول: لم اذكر عن غيري. حدثنا نادر قال حدثنا عبد الله بن عبيد الله عن ابي بن عمر صلى الله عليه وسلم قال: ادرك عمر وهو في ركب وهو يحلف بأبيه فقال صلى الله عليه وسلم: من تعرفوا ليحلف حالف بالله وليسكت. هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو خالد الاحمر الحسن بن عبيد الله عن سعد بن عبيدة ان ابن عمر سمع رجلا يقول: لا والكعبة. فقال ابن عمر: لا تحلف بغير الله فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حلف بغير الله فقد كفر او قال اشرك. هذا حديث حسن. وتفسير هذا الحديث عند بعض العلم قوله فقد كفر او قال اشرك على التغيير والحجة في ذلك حديث ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم سمع الله يقول: وابي وامي. وقال: الا ان الله ينهاكم ان تحلفوا بابائكم. حديث ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال في حلفه والله العزى ويقول لا اله مثل هذا مثل ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال: الرياء شرك. وقد فسر بعض اهل العلم الايه: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. الايه. قال: لا يرائي. باب في من يحلف بالمشي ولا يستطيع. حدثنا عبد القدوس بن محمد العطار البصري وقال حدثنا عمرو بن عاصم عن عمران القطان عن حميد بن انس قال: نذرت امرأة ان تمشي الى بيت الله فسئل نبي الله عن ذلك فقال: ان الله لا غنى عن مشيها امرها فلتركب. وفي الباب عن ابي هريرة وعقبة بن عامر وابن عباس حديث انس حديث حسن صحيح. حدثنا موسى محمد بن قال حدثنا خالد بن حارث قال حدثنا حميد بن ثابت عن انس قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيخ كبير من هذا بن فقال: ما بال هذا؟ قال: وذرى يا رسول الله ان يمشي. وقال: ان الله عز وجل غني عن تعذيب هذا نفسه. قال: فامره ان يركب.
حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا ابن عياد عن حميد عن انس المصوص امرأ رجلا فذكر نحو هذا حديث صحيح، والعمل على هذا عند بعض العلم وقالوا اذا نذرت امرأة تمشي وتركب ولتهدي شاة. باب في كراهية النذر. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله عنه وقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنذروا فان النذر لا يغني من القدر شيئا وانما يستخرج به من البخيل. وباب علم وحديث ابي هريرة حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند بعض العلم واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير منكر والنذر. وقال عبد الله بن مبارك من كراهية النذر بالطاعة والمعصية وان نذر الرجل بالطاعة فوفى به فله فيه اجر يكره له النذر. باب في وفاء النذر. حدثنا اسحاق بن قال حدثني يحيى بن سعيد الخطاب عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال قلت يا رسول الله اني كنت نذرت ان اعتكف ليله في المسجد الحرام في الجاهليه قال اوفي بنذرك. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو وابن عباس حديث عمر حديث حسن صحيح. قد بعض العلم هذا الحديث وقال اذا اسلم الرجل عليه نذر طاعه فليفي به. وقال بعض اهل العلم واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يعتكف الا بصوم. وقال اخرون من العلم ليس على المعتكف بصوم لانه وجب على نفسه صوم يحتاج بحديث عمر انه نذر ان يعتكف يتمجى مع الرسول صلى الله عليه وسلم فهو قول احمد واسحاق. باب كيف كان يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الحجر قال اخبرنا عبد الله بن مبارك وعبد الله بن جعفر عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن ابي قال كثيرا ما كان رسول الله يحلم بهذا اليمين لا ومقلب القلوب. هذا حديث حسن صحيح. باب في ثواب من اعتق رقبة. حدثنا قتيبة قال حدثنا عن ابن هادي عن عمر بن علي بن حسين عن سعيد بن مرجانة عن ابي هريرة قال سمعت رسول الله يقول من اعتق رقبة مؤمنة اعتق الله منه بكل عضو منه عضو من النار حتى يعتق فرجه ويرجع. وفي الباب عن عائشة وعن ابن عباس وابن عباس وثلاثة من اسقى وابي امامة وكعب بن مرة وعقبة بن عامر حديث ابي هريرة حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. وابن الهاد ويزيد بن عبد الله بن سعد بن الهاد وهو مدني ثقة قد روى عنه مالك بن انس وغير واحد من العلم. باب في الرجل يلطم خادمه. حدثنا ابو بكر قال حدثنا محارب عن شعبة بن حصين عن هلال بن سامع عن سويد بن قرن المسلم قال قد رايت ناس ياخذون من الخادم لا احد ولا طمع احد وما رسول الله من اعتقها. وفي الباب عن ابن عمر هذا حديث حسن صحيح. وقد روى غير واحد من هذا الحديث عن حسين بن عبد الرحمن ذكر بعضهم في هذا الحديث قال طمع على وجهها. باب حدثنا احمد بن قال حدثنا اسحاق بن يوسف واسبق بن هشام الاسلامي حمي بكثير عن قراءة عن ثابت بن الضحاك انه قال قصر في مله غير الاسلام كاذب فهو كما قال. هذا حديث حسن صحيح. وقد اختلف العلماء في هذا الحديث اذا حلف الرجل بملة سوى الاسلام قال هو يهودي نصراني فعل كذا وكذا وعلى ذلك الشيء قال بعضهم قد تعظم الكفارة عليه وهو قول اهل المدينة. وبه يقول مالك بن انس والى هذا القول ذهب ابو عبيد. وقال بعض اهل العلم اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين وغيرهم عليه في ذلك كفارة وقول سفيان واحمد واسحاق. باب حدثنا محمود بن غيره قال حدثنا وكيع عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن زحر عن ابي سعيد الرعيني عن مالك عن عبد الله بن مالك الاحصبي او اليحصبي. سعيد هذا اي انضبط تمام الانصاري صحيح. احسن عليك. عن عقبة بن عامر انه قال قلت يا رسول الله ان اختي نذرة تمشي الى البيت حافية غير مختمرة فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله لا يصنع بشقاء اختك شيئا فلتركب ولتختمر وتصوم 3 ايام. والباب عن ابن عاصم هذا حديث حسن. العمل هذا عند بعض اهل العلم وقال احمد واسحاق. حدثنا اسحاق بن مسعود قال اخبرنا ابن المغيرة قال حدثنا اوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف منكم وقال بحلفه واللات والعزى قل لا اله الا الله وقال تعالى اقامرك فليتصدق. هذا حديث حسن صحيح. وابو المغيرة الخولاني والحمصي اسمه عبد القدوس من هذا جباب. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبد الله بن عتبة عن عباس بن سعد بن عبادة ستر رسول الله الذي كان على امه توفيت قبل ان تقضيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا حديث حسن صحيح. باب حدثنا محمد بن قال حدثنا عمران بن عيينة هو اخو سفيان بن عيينة عن حسين عن سالم بن ابي الجعد عن ابي امامة غير من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يعني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اي امرئ مسلم اعتق امرأة مسلمة كان فكاكه من النار يجزي كل عضو منه عضوا واي امرئ مسلم اعتق امرأة مسلمة كانت فكاكه من النار يجزي كل عضو منه عضوا منه واي امرأة مسلمة اعتقت امرأة مسلمة كانت فكاكها من النار ويجزي كل عضو منها عضوا من هذا. حدثنا صحيح غريب من هذا وفقه هذا الحديث ما يدل ان عتق الذكر افضل من عتق هذه قول النبي صلى الله عليه وسلم من اعتق امرأ مسلما كان فكاكه من النار يجزي كل عضو منه عضوا منه واي امرئ مسلم اعتق امرأتين مسلمتين كانت فكاكه من النار يجزي كل عضو منهما عضوا منه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب السير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في الدعوة قبل القتال. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن عطاء بن السائب عن أبي البختري أن جيشا من جيوش المسلمين كان أميرهم سلمان الفارسي وحاصروا قصرا من قصور فارس فقالوا يا أبا عبد الله ألا ننهد إليهم فقال دعوني أدعوهم كما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو. فأتاهم سلمان فقال لهم إن معنا رجل منكم فارسي ترون العرب يطيعوني في أن أسلمتم فلكم مثل الذي لنا وعليكم مثل الذي علينا
وإن بيتم الذين كنتم تركناكم عليه وعبتم الجزية عن يد وأنتم صغيرون قالوا ورطنا إليه بفارسة وأنتم غير محمودين وإن أبيتم نابذناكم على سواء قالوا ما نحن بالذين أوتوا الجزية ولكن نقاتلكم قالوا يا أبا عبد الله لا نهد إليهم قال لا قال فدعهم 3 أيام إلى مثل هذا ثم قال نهد إليهم قال فنهدنا إليهم فقال نهدوا إليهم قال نهدنا إليهم ففتحنا ذلك القصر وفي بن بريدة والنعمان المقرم وابن عمر وابن عباس. قالوا حديث سلمان حديث حسن عن حديث عطاء بن السائب وسمعت محمد يقول وابو البختري لم يدرك سلمان لانه لم يدرك علي وسلمان مات قبل علي وقد دعوا بعض من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غيرهم الى هذا راوا ان يدعوا قبل القتال وهو قول اسحاق بن ابراهيم قال ان تقدم اليهم في الدعوه الحسنه يدعوهم فيكون ذلك اهيب. وقال بعضهم لا دعوه اليوم وقال احمد لا اعرف اليوم احد يدعى وقال الشافعي لا يقاتل العدو حتى يدعوا والا ان يعجلوا عن ذلك فان لم يفعل فقد بلغتهم الدعوه. باب حدثنا محمد بن حلب عبد المكي ويكنى ابي عبد الله رجل الصالح وهو ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن نوفل بن مسحق عن ابي عاصم المزني عن ابي وكانت له صحبه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بعث جيشا وسريه يقول لهم اذا رايتم مسجدا وسمعتم هذه فلا تقتلوا احدا. قال هذا حديث حسن غريب وهو حديث ابن عيينة. باب في البيعة والغارات. قال حدثنا صالح قال حدثنا معلم قال حدثنا مالك بن انس حميد عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حين خرج الى خيبر اتى ليلا وكان اذا جاء قوم بليل يغير عليهم حتى يصبح فلما أصبح خرجت يهود مساحين ومكاتل فلما رأوه قالوا محمد وافق والله محمد الخميس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحتكم فساء صباح المنذرين. قال حدثنا قتيبة عن بشير قال حدثنا معاذ بن معاذ عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي طلحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ظهر على قوم أقام بعرصتهم ثلاثة. قال هذا حديث صحيح وحديث محمد عن انس حديث صحيح وقد رخص قوم من اهل العلم في الغارة بالليل ويبيت وكره بعضهم وقال احمد واسحاق لا باس يبيت العدو ليلا ومعنى قوله وافق محمد الخميس يعني به الجيش. باب في التحريك والتخريب. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عن نافع بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النضير وقطع وهي البويرة فانزل الله ما قطعتم من لينة او تركتموها قائمة على اصولها باذن الله وليخزي الفاسقين. والباب عن مساواه هذا حديث صحيح وقد ذهب قوم من العلم هذا ولم يرى بأس بقطع الاشجار وتخريب الحصون وكذب بعضهم ذلك وقال الأوزاعي قال الأوزاعي عنها ابو كنيسة يقطع شجرا مثمرا او ان يقطع شجرا مثمرا او يخرب عامرا من ذلك مسلم بعده. وقال الشافعي لا باس بتحريك العدو وقطع الشجر مثمرا وقال احمد وقد تكون في موضع لا يجد منه بالداء فاما بالعبث فلا تحرك. وقال اسحاق التحريك سنة اذا كان انكى فيه باب ما جاء الغنيمه. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن عبيد المحاربي قال حدث اسباط بن محمد عن سنة عن سيار عن ابي محمد صلى الله عليه وسلم قال ان الله فضلني على الانبياء وقال امتي على الامم واحل لنا الغنائم. وإلا بأنني وبذر وعبد الله بن عمرو وأبي موسى بن عباس حديث أمامة حديث حسن صحيح وسيار هذا يقال له سيار مولى بني معاوية روى عن سلمة وعبد الله بن بحير وغير واحد. قال حدثنا عن ابن قال خبر سمع جابر عن لا بن طبعا به عن ابي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال فضلت على الانبياء ب6 اعطيت جوامع الكلم وصرت بالرعب وحلت لي الغنائم وجعلت له مسجدا وطهرا وارسلت الى الخلق كافه واختم النبيون. قال هذا حدث حسن صحيح ما جاء في سهم الخيل. قال حدثنا احمد بن عبد الربيع وحميد بن مسعد قال حدث سليمان بن اخضر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم في نفل للفرس بسهمين وللرجل بسهم. قال حدثنا محمد بن شيخ قال حدثنا عبد الرحمن بن عن سليمان بن اخضر فحدث نحوه. ويبقى عن مجمع بن جارية وابن عباس وابن ابي عمرة عن ابي وهذا حديث ابن عمر في حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند كثير من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وقول سفيان الثوري والأوزاعي ومالك بن انس وابن المبارك والشافعي واحمد واسحاق قالوا للفارس 3 وسم سهم له وسماء فرسه وللراجل سهم بما جاء في السرايا. قال حدثنا محمد بن يحيى الزيدي والبصري وابو عمرو وغير واحد قالوا حدثنا وهو بن جرير عن ابي عن يونس بن يزيد عن الزهري عن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصحابه 4 وخير السرايا 400 وخير الجيوش 4000 ولا يغلب 12,000 من قله. هذا حديث حسن غريب لا يسند غير كبير احد عن غير جرير بن حازم. وانما روى هذا الحديث عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم قد روى حبان بن علي العنزي عن نقل عن الزهري عن عبد الله بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم رواه الليث بن سعيد عن نقل عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. باب من يعطى الفيء. قال حدثنا حاتم اسماعيل عن جابر بن محمد عن يزيد بن مزن ان نجدة الحرورية كتب الى ابن عباس يسأله كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بنسائه وهل كان يضرب لهن بسهمه فكتب اليه ابن عباس كتبت اليه تسألني هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بنسائه وكان يغزو بهن فيداوين المرضى ويحذين من الغنيمة واما سهم فلم يضرب لهن بسهم. والباب عن اسمه معطي وهذا حسن صحيح. والعمل على هذا عند كثير منهم وقال سفيان الثوري والشافعي وقال بعضهم سهم المرأة والصبي وكل زعيم وقال زعيم وسهم النبي صلى الله عليه وسلم الصبيان بخيبر أسهمت أئمة المسلمين لكل مولود ولد في أرض الحرب.
قال ابو سعيد وسلم النبي صلى الله عليه وسلم ليس بخير واخذ بذلك مسلم وبعده قال حدثنا علي بن خشب بذلك علي بن خشب قال اخبرنا عيسى بن سعيد فحدث بهذا. ومعنى قوله ويحذين من الغنيمه يقول يرضخ لهن بشيء من الغنيمه يعطين شيئا. باب هل يسام للعبد. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مسلم فضل عن محمد زيد عن عمر بن مولاء ابي اللحم انه قال شهدت خيبر مع سادة فكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلمه اني مملوك. قال فامرني فقلت السيف فاذا انا جره فامر لي بشيء من خرثي المتاع وعرضت عليه رقية كنت اقي بها المجانين فامرني بطرح بعضها وحبس بعضها وانبغى عن فعل هذا حديث صحيح والعمل على هذا بعض العلم لا يسهم الملك ولكن يطبخ له بشيء وقول الثوري والشافعي واحمد واسحاق. باب ما جاء في الهدمه يغزون مع المسلمين هل يسهم لهم. قال احد صالح قال احد من قال احد مالك الناس عن فضل بن عبد الله عن عبد الله بن ياسر عن عروه عن عائشه رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج بدنيا حتى اذا كان بحره الوبر لحقه رجل المشركين يذكر منه جرأة ونجدة وقال له صلى الله عليه وسلم تؤمن بالله ورسوله قال لا قال ارجع فلن استعين بمشرك بالحديث كلام اكثر من هذا. قال هذا حديث حسن غريب ومن العمل على هذا الباب قالوا لا يسهم الا الذين من قاتل المسلمين عدو وراء بعض ولم يسهم لهم اذا شهدوا قتال المسلمين وروى عن الزهري ان النبي صلى الله عليه وسلم سهم لقوم اليهود قاتلوا معه. قال حدثنا ذلك قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن سعيد عن عن الزهري وحدث بهذا وقال حدثنا ابو سعيد لا شك قال حدثنا حفص بن غيث قال حدثنا بريد عنه وهو ابن عبد الله بن ابي رضع عن جده بن ابي رضع بن مسعود قال قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم من الاشعريين خيبر فاسهم لنا مع الذين افتتحوها. قال هذا الحديث حسن صحيح غريب والعمل على عند بعض العلم قال زعيم لحق المسلم قبل يسهم للخيل اسهم له. وبريد يكنى ببرده وثقه وروى عنه سفيان الثوري بن عيينة وغيرهما باب ما جاء في الانتفاع بان المشرك قال حدث زيد وخزاب الخطائي قال حدثنا قتيبة سلم قتيبة قال حدث شعبة عني وعن ابي قلاب عن ابي ثعلبة انه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل المجوس قال انقوها وغسلا وطبخوا فيها ونهى عن كل 7 ذي ناب. وقد روى هذا الحين وهذا بن ابي ثعلبة رواه ابي ثعلبة عن ابي ثعلبة وقلاب عن ابي ثعلبة وانما روى عن ابي ثعلبة قال حدثنا قال حدثنا مروان عن شريح قال سمعت ربيع بن زيد المشقي يقول اخبر ابي ادريس الخلواني عن الله انه قال سمعت ابا ثعلبة الخشني يقول اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله ان بارض القوم من اهل الكتاب ناكل في انيتهم قال ان وجدتم غير انيتهم فلا تاكلوا فيها فان لم تجدوا فاغسلوا وكلوا فيها. قال هذا حديث صحيح باب في النفال قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن عن سنن موسى عن بكر بن ابي سلمة عن ابي تعالى بعد الصلاه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفل في البدءه الربع وفي القفول الثلث. وفي باب عن بحث وعبد بن سلمة ومعنى بن زيد وابن عمر وسلمة لم يكن يحدث عبادة حتى حسن وقد روي عن هذا الحديث وعن ابي سلمة عن رجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا انه قال حدثنا ابن ابي زيد عن ابي عبد الله بن عتبة عن ابي عبد النبي صلى الله عليه وسلم تنفل سيفه ذا الفقار يوم بدر وهو الذي راى فيه الرؤيا يوم احد. قال هذا حديث غريب ولم يعرف من هذا من حديث ابي الزناد وقد اختلف العلماء من الخمس وقال بل كنا انس وان رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل في مغازيه كله وقد بلغنا نفل بعضه فانما ذلك على وجه الاجتهاد بالباب فيه والمغرب اخر وقال المنصور قلت لاحمد ان النبي صلى الله عليه وسلم نفل اذا حصل بالربع بعد الخمس واذا قال بالثلث بعد الخمس قال يخرج الخمس ثم ينفل مما بقي ولا يجاوز هذا. وهذا الحديث على ما قال ابن مسيب النفل من الخمس قال اسحاق كما قال. باب ما جاء في من قتل فله سبب قال حدثنا صالح قال حدثنا من قال حدثنا من سعيد عن عمر بن كثير من عن محمد بن ابي قتاده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل خليلا عليه بينه فله سبب الحديث قصه. قال حدثنا من قال حدثنا سفيان عن بن سعيد هذا الاسناد ذكر نحوه في الباب عن في مالك وخالد بن الوليد وانس وسلام وهذا حديث حسن صحيح وابو محمد ونافع مولى ابي قتاده والعمل على هذا المدار من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وقول الأوزاعي والشافعي واحمد وقال بعضهم لمن يخرج من السلب الخمس قال فللنفال يقول الإمام من نصب شيئا فهو له ومن قتل قتل فله سلب وهو جاز وليس فيه الخمس وقال اسحاق السلب القاتل الا يكون شيئا كثيرا فراى الامام يخرج منه الخمس كما فعل عمر الخطاب في كراهه بيع الرهان حتى يقسم. قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن جهضم بن عبد الله عن محمد بن ابراهيم عن محمد بن زيد عن شر بن حوشب عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم من شراء المغانم حتى تقسم. ويقول عن ابي هريره وهذا حديث غريب باب ما جاء في كراهيه وطئ الحبال من السباع. قال حدثنا محمد بن حنان سابري قال حدثنا واصم النبيل عن وهب بن ابي خالد انه قال حدثنا محمد بن عباد بن ساريه أن أباها أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن توطأ السبايا حتى يضعن ما في بطونهن وإلا بأنه رواه بن ثابت وحديث عرباط حديث غريب والعمل على عند أهل العلم. وقال زيد اشترى رجل جارية بالسبي وهي حامل وقد روي عن عمر بن الخطاب أنه قال لا تطاع حمل تضع. وقال زيد بن الحرائر فقد مضى السنة أمرنا بالعدة. فكل هذا حدثنا علي وخرج ما قال حدثنا عيسى بن موسى الأوزاعي باب ما جاء في طعام المشركين قال حدثنا عن غيرنا قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن شعبة قال أخبرك اسمكم من حرب قال سمعت قبيصة بن هلبي حديث عن نبينا قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن طعام النصارى وقال لا تخلجن في صدرك طعام ضارعت فيه النصرانية. قال هذا حديث قال محمود وقال عبد موسى عن اسرائيل عن سمعان عن قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر مثله.
قال وابن جرير قال عن شعبة عن سماك عن مري بن قطارين عن عدي بن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم حدث مثله. والعمل على هذا عند اهل العلم من الرخصة في طعام اهل الكتاب باب في كراهية التفريق بين السبي. قال حدثنا عمر بن حفص الشيباني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال اخبرني حيي عن ابي عبد الرحمن الهبلي عن ابي ايوب انه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من فرق بين والده ووالدها فرق الله بينه وبين احمد يوم القيامه. والباب عن ابي في هذا حديث حسن والعمل على عند اهل المصعب بن مسلم وغيره يمكن التفريق بين السبي وولده والولد والوالد وبين الاخوه. وباب ما جاء في قتل الاسارى والفداء. قال حدثنا عبيد بن ابي السفر واسمه احمد بن عبد الله الهمداني محمد وغيره. قال حدثنا ابو داود الحفاري قال حدثنا ابو زكريا بن ابي زايد عن سفيان بن سعيد عن شعبة بن سيرين عن عبيدة عن علي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان جبريل هبط عليه فقال له خيرهم يعني اصحابك باسارى بدر القتل او الفداء على ان يقتل منهم قابل مثلهم. قال الفداء ويقتل منا. والباب عن مسعود وانس والبرزة وجه مطعم. وهذا حديث حسن من حديث ابي لا عن فيلم حديث من ابي زيد وابو اسامه عن هشام عن مسلم عن عبيده عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحو ربنا عن عن ابي سريع عن عبيده عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. وابو داود الحفري اسمه عمر بن سعد قال حدثنا ابن قال حدثنا قال حدثني ابو عن ابي قلابه عن امي عن ابراهيم حسين انه اتى النبي صلى الله عليه وسلم فرجل مسلم برجل مشركين. هذا حديث حسن صحيح. عن ابي قلابه ولا اسمه عبد الرحمن عمرو وقال معه عمر بن قلابه اسمه عبد الله بن زيد الجرمي. والعمل على عند كثير من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم ان للامام يوما على من شاء سار ويقتل منهم من شاء منهم ويفدي من شاء. واختار بعض اهل العلم القتل على الفداء. وقال الأوزاعي بلغني أن هذه منسوخة قوله فإما من بعد وإما فداء نسختها قوله وقتلوهم حيث ثقفتموهم. حدثنا قال حدثنا بذلك أن قال حدثنا المبارك عن الأوزاعي قال اسحاق بن قلت لأحمد إذا أسر سر يقتل أو يفاد أحب إليك قال إن قدروا أن يفادوا فليس بي بأس قتل فلما أعلم فيه بأس. قال اسحاق الإثخان أحب إلي إلا أن يكون معروفا فأطمع به الكثير. فلما جاء في النهي عن قتل النساء والصبيان قال حدثنا ابن نافع أن ابن عمر أخبره أن مرض وجد باب رسول الله صلى الله عليه وسلم مقتولا فمكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك وجدت في باب رسول الله صلى الله عليه وسلم مقتولا فمكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك. ونعم النساء يصل من باب عند بريدة ورباح وقال رياح بن الربيع والأسود بن سريع بن عباس والصعب بن جثامة. قال هذا حديث صلى الله عليه وسلم بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير مكر قتل النساء والولدان. وقال سفيان الثوري والشافعي ورخص في بعض اهل العلم في البيات وقتل النساء وفيهم والولدان وهو قول احمد واسحاق ورخص في البيات. قال حدثنا صلى الله عليه وسلم قال حدثنا سفيان بن زهري عن عبد الله بن عباس انه قال اخبرنا الصعب بن جثامة انه قال قلت يا رسول الله ان خيلنا اوطات من النساء المشركين واولادهم قال هم من ابائهم. قال هذا حديث حسن صحيح. بما حدث قلت قال حدثنا الليث عن بكر بن عبد الله بن ابي هريره انه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ما قال ان وجدت فلانا وفلانا لرجل من قريش فاحرقوهما بالنار. لما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين نخرج اني كنت امرت ان تحرقوا فلانا وفلانا بالنار وان النار لا يعذبها الا الله فان وجدتموهما فاقتلوهما. ولبن الوسع حمزه بن عبد الاسلام قال حديث ابو حديث حسن صحيح. والعمل على عند العلم وقد ذكر محمد اسحاق مسلم السراء بين ابيه وقال ذكر محمد اسحاق بين سليمان بن يسار وبين ابي هريره رجل في هذا الحديث وروى غير واحد مثل روايه الليث وحديث الليث بن سعد اشبه وهو صح. لما جاء يقول قال حدثنا قتيبة قال حدثنا معه قال عن سلم بن جعد تبع انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم متى يوم الكبر والغلول والدين دخل الجنه. وفي الكبر قال الكبري نعم وقال ما توبر من الكبر والغلول. وفي روايه قال الكنز والكنز تصحيف كنز تصحيف الصحيح الكبر كنز تصحيف. وقالوا الكنز مأخوذة من قوله تعالى والذين يكنزون الذهب والفضة ولكن الصحيح أنه الكبر. نعم. أحسن الله إليكم. قال من توبر من الكبر والغلول والدين دخل الجنة باب يعني فرد وزير الخالد بن قال حدثنا محمد قال حدثنا بعيد ان سيدنا قتل عن سالم بن جعد ما دام طرحا عن ثبنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فارق الروح الجسد وبرئ من ثلاث الكنز والغلول والدين دخل الجنة. فهكذا قال سيد الكنز. وقال ابو العون في حديث الكبير ولم يذكر فيه عن معدانا وروايه سعيد صح. قال حدثنا الحسن بن قال حدثنا حسن بن عبد الوارث قال حدثنا عمرو بن عمر قال حدثنا سماك وابو زميل الحنفي وقال سمعت ابن عباس يقول حدثني عمر الخطاب انه قال قيل يا رسول الله ان فلان قد قال كلا قد رايت في النار بعباءة قد قلها قال قم يا عمر فنادي انه لا يدخل الجنه الا المؤمنون. قالها ثلاثا. هذا حديث حسن صحيح غريب ما جاء يخرج النساء من الحرم. عندكم في بعض النسخ قال يا علي بعض النسخ قال يا علي وهو خطأ يا عمر. نعم. أحسن الله إليك. قال أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جعفر بن سليمان الخطاب وعيان ثبت أنه عن ناس أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم ويرسل وجماعة من الأنصار يسقي الماء وإذا بن جرحى والبماء ربيع بنت معوذ. قال حديث حسن صحيح بن جابر قبل ذلك قال حدث عن حسين الكندي وقال حدث عن رحمه عن صلاة وبين عن النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم أن كسرى أهدى له فقابل وأن الملوك أهدوا إليه فقبل ابن عباب عن جرير. وقال هذا حديث حسن غريب وثوير بن أبي فاخته وأبو فاخته اسمه سعيد بن علاقة وثوير يكنى أبا جهل. قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا أبو داود عن قال عن قتل عن زيد بن عبد الله الشخيري عن عياض بن حمير أنه أهدي النبي صلى الله عليه وسلم هدية أو ناقة فقال النبي صلى الله عليه وسلم أسلمت فقال لا قال فإني نهيت عن زبد المشركين.
قال ليس ان هذا حديث حسن صحيح. قال معنى قوله انه تعالى المشركين يعني هداياهم قدر يعني مستثنى منه، كان يقول المشركين هداياهم وذكر في هذا الحديث الكراهيه واحتمال ان يكون هذا بعد ما كان يقبل منه ثمن يعني هداياهم باب ما جاء في سجدة الشكر. قال حدثنا عمرو قال حدثنا عاصم قال هذا بكر بن عبد العزيز بن بكر عن ابي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم وامر فسر به فخر لله ساجدا. هذا حديث حسن غريب ولا نعرف الا من هذا الوجه عن حديث بكر بن عبد العزيز والعمل على عند كثير العلم راه سجدة الشكر بما جاء في امان المرأة العبد. قال حدثنا كثير قال حدثنا عبد بن ابي حازم عن كثير يزيد عن الوليد بن رباح عن ابي هريره رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ان المرأة لا تاخذه الى القوم يعني تجير المسلمين. وفي باب عن يعني هذا حديث حسن غريب. وقال حدثنا الوليد بن قال حدثنا مسلم قال اخبرنا ابي ذئب عن سعيد المقبرين عن ابي ورثه مولى عقيل بن ابي طالب عن امه انها قالت اجرت رجلين من احمالي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امنا من امنت. وهذا حديث حسن صحيح العمل على اهل العلم وجزاهم من المرض وقول احمد اسحاق وجزا من المرض العبد قرب عن خطبا وجزا من العبد وابو مرة مولى عقيل بن ابي طالب قال وايضا مولى امه يعني واسمه يزيد وروي عن علي بن طالب وعبد الله بن عمرو بن الصلاه قال ذمه المسلمين واحده يسعى بها ادناهم. ومعنى هذا عند اهل العلم انه من اعطى مال المسلمين وجائز على كل باب وجاء بالقدر. قال حدثنا مغلق قال حدثنا ابو داود قال ابن شعبه قال ابو الفيض قال سمعت سليم بن العامري يقول كان معاويه وبين اهل الروم عهد كان بين معاويه وبين اهل الروم عهد كان يسير في بلادهم حتى اذا انقضى عهده وغار عليهم واذا رجل على دابه او قال على فرس وهو يقول الله اكبر وفاء لا غدر واذا وعمر بن عبس فسال معاويه عن ذلك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان بينه وبين قوم عهد فلا يحلن عهدا ولا يشدنه حتى يمضي امده ومن بذيلهم على سواء. قال رجع معاويه بن انس قال هذا حديث حسن صحيح. لما جاءنا لكل قادر روايه ومن قال حدثنا قال حدثنا صخر ابن جويرية عن نافع عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الغادر ينصب له لواء يوم كما بين علي وعبد الله بن مسعود بن انس وهذا حديث حسن صحيح. لما جاء في جماعه الحكم قال حدثنا الامام الزبير عن جابر انه قال رمي يوم الاحزاب سعد بن معاذ فقاطعوا اكحله او قال ابجله فحسمه رسول الله صلى الله عليه وسلم نائبا فغدده وتركه فنزف الدم وحسمه وقرابته فغدده فلما راى ذلك قال اللهم لا تخرج نفسي حتى تقر عيني من بني قريظه فاستمسك عرقه فما قدر قطره حتى نزل على حكم سعد بن معاذ فارسل اليه وحكم ان يقتل رجالهم وتستحيا نساؤهم يستعين بهن المسلمون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصبت حكم الله في مكان 400 فلما فرغ من قتلهم فتقى عرقه فمات. والباب عن سعيد وعطية القرظي وهذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا عن سعيد بن قال عن حسن ان عن سمره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اقتلوا شيوخ المشركين واستحبوا شرخهم والشرخ الغلمان الذين لم ينبتوا هذا حديث حسن صحيح وروى احد وضع قد ذكر نحوه. قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد المكرم عن القرظي انه قال عدنا على النبي صلى الله عليه وسلم يوم قريظه فكان من انبت قتل ومن لم ينبت خلي سبيله فكنت في من لم ينبت فخلي سبيله. قال هذا حديث حسن صحيح. والعمل عند هذا على هذا عند بعض العلم انه يرون النبات بلغه وان لم يعرف احتلامه ولا سنه وقول احمد واسحاق فما جاء في الحديث. قال حدثنا موسى قال حدثنا يزيد بن زهير قال اخبرنا حسين بن المعنى من شيبان عن جدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اوفوا بحلف باب ما جاء في الحلف اوفوا بحلف الجاهليه فانه لا يزيده يعني الاسلام الا شده ولا تحدث حلفا في الاسلام. وفي الباب عن عبد الرحمن بن عوف وام سلمة وابي بن مطعم وابي هريره بن عباس وقسم عاصم هذا حسن صحيح. باب في اخذ الجزيه من المجوس. قال حدثنا عمرو قال ابن معاويه قال عن الحجاج عن المدينه عن بجاله بن عبدة انه قال كنت كاتبا لجزء بن معاويه على مناذر فجاءنا كتاب عمر انظر مجوس من قبلك فخذ منهم الجزيه فان عبد الرحمن بن عوف اخبرنا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الجزيه من المجوس هاجر. هذا حديث حسن. قال حدثنا عن ابي قال حدثنا عن بجاله ان عمر كان ياخذ جزء من المجوس حتى اخبر عبد الرحمن ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اخذ جزء من المجوس هاجر. في الحديث كلام اكثر من هذا حديث حسن صحيح. قال ابو عيسى الحديث ذكر فيه سنوبهم سنه الكتاب حديث منقطع مرسل ورواه جابر بن محمد عن ابي عمر قال لا ادري ما اصنع قال عبد الرحمن بن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سنوبهم سنه الكتاب. وابو محمد عن ابي عمر الخطاب ولا عبد الرحمن ولا ادركهما ابوه علي بن حسين فما جاء ما يحل من اموال اهل الذمه. قال حدثنا قال عبد المليد عن سمع عن ابي الخير عن قدوم منه قال قلت يا رسول الله اننا نمر بقوم فلا هم يضيفون ولا هم يؤدون ما لنا عليه من حق ولا نحن ناخذ منه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابوا الا ان تاخذوها كرها فخذوا. قال هذا قال الليث بن سعد عن زيد بن حي الله انما معنى انه كان ياخذ من غزو ويمر بقوم لا يجد من طعام يشترون من ثمن. وقال الرسول من ابوا يبيعوا الا ان تاخذوا كرها فخذوا. هكذا روي بعض الحديث عن عمر الخطاب رضي الله عنه وكان يامر بنحو هذا فما جاء في الهجره. قال حدثنا احمد بن عبد الطبيب قال حدثنا زهير بن قال عن رسول الله عن النبي عن مجاهد عن طاووس عن طاووس عن ابن عباس انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكه لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونيه واذا استنفرتم فانفروا. وإذا عن سعيد بن عبد الله بن عبد الله بن حجاب هذا حديث رواه سفيان الثوري عن منصور بن فذكر نحو هذا بما جاء في بيان النبي صلى الله عليه وسلم.
قال حدثنا سعيد بن سعيد الاموي قال حدثنا عيسى بن يونس عن اوزاعي بن يحيى بن بكر عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله يقول تعالى قد رضي الله عنه ان يتباع تحت الشجره. قال جابر بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الا نفر ولم نبايعه على الموت. والباب عن سلمة بن عمر وعباده وجرير بن عبد الله قد روي هذا الحديث عن عيسى بن يونس على اوزاعي بن يحيى بن بكر انه قال جابر بن عبد الله ولم يذكر ابو سلمة قال حدثنا قال احد مسلم عن ابي عبيد انه قال قلت لسلمة على شيء بعثه صلى الله عليه وسلم الحج به قال على الموت. قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا علي بن عبد انه قال اخبرنا اسماعيل بن جابر عن عبد الله بن ابن عمر قال كنا نبايع رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع طاعه فيقول لنا في وسطهم. قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا عبد بن قال حدثنا عن جابر انه قال نبايع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبايع له على ان لا نفر. قال هذا حديث حسن صحيح لكن لا حديث صحيح. قد بايع قوم من اصحابه على الموت وانما قالوا لا نزال بين يديك ما لم نقتل وبايعه خمر قالوا لا نفر. باب في نفس البيعه. قال حدثنا ابو عمار قال حدثنا وكيع عن عائشه بن صالح رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه لا يكرمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. رجل باع بما فان اعطاه وفى له ولم يعطه لم يفي له. قال هذا حديث صعب على ذلك الامر بلا خلاف. باب في بيع العبد. قال حدثنا قال حدثنا مسعود بن زبير عن جابر قال جاء العبد ما باع رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يشعر النبي صلى الله عليه وسلم انه عبد ما جاء سيده وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعني واشتراه بعبدين اسودين ولم يبايع احدا بعده حتى يساله اعبد هو في عن ابن عباس قال حديث جابر حديث حسن غير صحيح لا نعرف من حديث مسلم. قال باب ما جاء في بيعه النساء. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن محمد كان قال سمع متمدد رقيقة تقول بايعت النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا فيما استطعتن وطاقتهن. قلت والله ورسوله ارحم بنا منا بانفسنا. قلت يا رسول الله بايعنا. قال سفيان يعني صافحنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما قولي لمئة امرأة كقول لامرأة واحدة. والباب عن عائشة عبد الله بن عمرو اسمه وهذا حديث حسن صحيح لا نعرف الا من حديث المنكدري وروى سفيان الثوري ومالك بن سوغ واحد من هذا الحديث عن محمد بن كثير ذكر نحوه فما جاء بعدة صحابة بدر. قال حدثنا منصور بن عبد الله يقول قال حدثنا بكر بن عن ابي اسحاق اخبر انه قال كنا نتحدث عن اصحاب بدر يوم بدر كعده اصحاب طالوت 313 رجلا. باب عن ابن سعود قال هذا حديث حسن صحيح. لقد روى ثوري وغيره عن اسحاق باب ما جاء في الخمس. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عمرو بن عبد المهلبي قال عن ابي جمرة عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لوفد عبد القيس امركم ان تلقوا موسى ما غنمتم في الحديث قصه. قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عمرو بن عبد المهلبي عن ابن عباس ذكر عن باب ما جاء في قراءة النوبة. قال حدثنا قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعد النبي بعد النبي عن جدي رافع انه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم تقدم سرعان الناس فالعجل بن غنم فالطبخ ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخبر الناس ومر بالقدور فامر بها فاكفئت ثم قسم بينهم فعادل بعيرا بعشر شياه. وروى سفيان بن العلم بها بيت عن جدي عن رافع بن ولبكم عن ابي قال حدثنا محمد وقال قال حدثنا وكان سفيان وهذا صح وعباده رفاعة سمع عن جدي رافع بن خديج ويبعث العبد من حد ما نسي وبراحته وبدرداء وعبد الرحمن سمرة وزيد بن خالد وجابر وابي وقال حدثنا محمد وغيلان قال حدثنا عبد الرزاق بن عبد عن السنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهى فليس منا. قال هذا حديث حسن غير من حديث انس. لما جاء في السماء يكتب قال عن قد قال عن محمد قال سئل صحيح بها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدعوا اليهود والنصارى بالسلام عليهم لا ياخذوا معه طريق واضطروا الى ضيقه. والبيان بن عمر الناس ويوصل غير صاحب صلى الله عليه وسلم قال هذا حديث حسن صحيح معناه ان لا تدعوا اليهود والنصارى قال بعضهم منا مع الكراهه لانه يكون تعظيما لهم وانما رسم تدليلهم. وكذلك اذا لقي احد في الطريق فلا يترك الطريق عليه لان فيه تعظيما لهم فلا يترك الطريق عليه لان فيه تعظيما لهم. قال حدثنا ابن مسعود قال اخبرنا سمعان عن عبد الله بن عمرو ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان اليهود اذا سلم عليكم احدهم فانما يقول السلام عليكم فقل عليك. قال هذا حديث حسن صحيح. باب وجاء بكراهه مقام من اظلم. قال حدثنا قال حدثنا معاذ عن اسماعيل بن خالد عن قسم الحج بن عبد الله ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سريه الى خدعهم فاعتصر الناس بالسجود فاسرع فيهم قتل فبالغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فامر لهم بالصلح العقل وقال انا بريء من كل مسلم يقيم بينهم المشركين. قالوا يا رسول الله وليما قال لا تراءى ناراهما. قال حدثنا قال حدثنا عن اسماعيل بن خالد عن قسم ذكر الى حديث معاذ بن عن جرير هذا صح. والباب عن سفر ذكر اصحاب اسماعيل لما قالوا عن اسماعيل عن قسم بن حسن ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث سريه ولم يذكر عن جرير. وروى حماد بن سلمة عن الحجاج مرضى عن اسماعيل بن خالد عن قيس عن جرير فذكر مثل حديث معاذ سمع معاذ يقول صحيح حديث قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. وروى سمرة بن جندب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تساكن المشركين ولا تجامعهم فمن ساكنهم وجامعهم فهو مثلهم باب ما جاء في قتل اليهودي والنصارى من جنس العرب. قال حدثنا موسى بن عبد الملك قال حدثنا قال اخبرنا سفيان الثوري عن ابي زبير جابر عن الخطاب رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لئن عشت ان شاء الله لاخرجن اليهود والنصارى من جنس العرب. قال حدثنا حسن بن قال حدثنا مسلم بن قال اخبرنا جريج قال اخبرنا زبير بن سعيد لا يقول اخبرنا الخطاب بن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا ان اليهود والنصارى من جزيرة العرب فلا يترك فيها الا مسلما. قال هذا حديث صحيح بن جابر ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عن محمد قال مثنى قال حدثنا الوليد قال حدثنا سليمان محمد بن عبد سلمان رضي الله عنه قال جاءت رجل من ابي بكر فقالت من يرثك؟ قال اهل ولدي. قالت ما لي لا يرث ابي. فقال ابو بكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نورث ولكني اعول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله وانفق على من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق عليه. والباب عمر وطلحه وزبير وعبد الرحمن بن سعد وعائشه وابي هريره واحد ومرد حدث عن صغر ما هذا النبي انما سند احمد بن سلمة عبد الله بن عطاء عن محمد بن عن
سلم عن الرضي. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن ابي بكر الصديق عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا حسن بن قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا مالك عن سعد بن هشام عن مالك بن انس حدثني انه قال دخل على الخطاب ودخل عليه بن عفان وزبير وعبد الرحمن عفو وسعد بن وقاص المجاهري ولا باس يختصمان فقال امر له مشرك بالله الذي باذنه تقوم السماء تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ثم تركنا صدقه قالوا نعم قال عمر فلم في رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابو بكر انا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أنت وهذا لمكن تطلب من أنت ميراثك من ابن أخيك ويطلب هذا ميراث امرأته من أبيها قال ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركنا صدقة والله يعلم أنه صادق بار راشد تابع الحق. وفي الحديث قصة طويلة هذا حديث حسن صحيح من حديث مالك الناس فما جاء قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن هذه لا تغزى بعد اليوم قال حدثنا محمد بن قال حدثنا حسين قال حدثنا زكريا بن زيد الشعبي عن حاتم بن مالك بن برصاء أنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تغزى هذه بعد اليوم إلى يوم القيامة. عن ابن عباس وسليمان بن صرد ومطيع هذا حديث حسن صحيح وهو حديث ذكر ميزان شابي ولا نعلم من حديثه. فأما جاء السعيد صاحب القتال قال حدثنا محمد بن قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن مالك بن مقرن قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا طلع الفجر أمسك حتى طلع الشمس إذا طلع القاتل فإذا انتصر النار أمسك حتى تزول الشمس إذا زالت الشمس قال حتى العصر ما أمسك حتى يوصل العصر ثم يقال وكان يقال عند ذلك تهيج رياح النصر ويدعو المؤمنون لجيوشهم في صلاتهم. وقد روي هذا الحديث عن المقرن بسند يوصل من هذا القتال لم يدخل عن المقرن وما ذل عن المقرن بخلاف عمر الخطاب قال حدثنا عن سلمى قال حدثنا عن مسلم الحجاج بن قال حدثنا عن مسلم قال حدثنا عن الدوني قال عن عبد المزني عن عقل بن سلمى عمر الخطاب بعد عن المقرن الا الهرمزان فدخل حديث طلوع قال عن المقرن شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا لم يقاتل اول النهار انتظر حتى تزول الشمس وتهب الرياح وينزل النصر. قال هذا حديث عنه صحيح وقال بن عبد الله هو اخو بكر بن عبد الله المزني. فما جاء في الطيره قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا عبد الرحمن بن قال حدثنا عن سفيان عن سلمة بن كوين عن عيسى بن عاصم عن زيد انه قال عن زيد بن عبد الله بن مسعود انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطيرة من الشرك وما منا الا ولكن الله يثبت وكل قال ابو سلمة محمد اسماعيل يقول كان اسمه محمد يقول قال لا ولكن الله يثبت وكل قال اسمه هذا عندي قول عبد الله بن مسعود. والباب عن سيد بن رد الحابس تميم وعائشة بن عمر هذا الحديث صلى الله عليه وسلم سلمة يقول رواه شعبة يقول عن سلمة هذا الحديث قال حدثنا محمد بن قال حدثنا عن هشام بن السوائي عن قتادة عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا عدوان لا طيرة واحب الفال قال رسول الله يوم الفال قال الكلمة طيبة وهذا حديث عن صلى قال حدثنا عمر قال حدثنا عن قتادة عن محمد بن سلمة عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يعجبه اذا رجع الناس مع راشد ويا نجيح. هذا حديث حسن صحيح النبي صلى الله عليه وسلم القتال. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الرحمن بن سفيان عن سليمان بن ربيعة انه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بعث اميرا عن جيش وصاب خاصه نفسه بتقوى الله ومن معه مسلمين خيرا فقال اقصوا بسم الله وفي سبيل الله قاتلوا من كفر بالله ولا تغلوا ولا تغضبوا ولا تمثلوا ولا تقاتلوا ولا تقتلوا فاذا لقيت عدوك المشركين فادعوهم الى احداثها لا تخسرهم قال خلال ايتها اجابوك فاقبل منهم وكف عنهم وادعوهم الى الاسلام وتحول من دارهم الى دار المهاجرين واخبرهم انهم يفعلوا ذلك فان لو مع المهاجرين على ولا مع المهاجرين وان ابوا يتحول فاخبرهم انهم يكونوا كعرب المسلمين يجري عليهم ما يجري على العرب ليس لهم الغنيمه والفيء شيء لا يجاهدوا فانه استعين بالله عليهم قاتلهم واذا حاصرت تحسن فارادوك ان تجعلهم ذمه الله وذمه نبيه لا تجعلهم ذمه الله ولا ذمه نبيه واجعل لهم ذمه قدر من اصحابك فانكم ان تخفروا قال فانكم ان تخفروا ذممكم وذمم اصحابكم خير من ان تخفروا ذمه خير لكم ان تغفروا ذمة الله وذمة رسوله اذا حاصرتها لا يحسن فارادوك ان تنزلوهم على حكم الله فلا تنزلهم ولكن انزلهم على حكمك فانك لا تدري اتصيب حكم الله فيهم ام لا او قال نحو ذا. والباب عن معين المقرن وحديث بريدة بن حديث حسن صحيح قال حدثنا محمد قال حدثنا احمد قال حدثنا سفيان عن قدوم بن ذكر نحو بمعنى وزاد فيه جانب وخذ منه التزاما ابو استعمل الله عليهم. هكذا رواه وكيع وغير واحد عن سفيان ورواه محمد بن بشير عن طحن وذكر يوم الجزيه قال حدثنا حسن بن علي قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة انه قال حدثنا ثابت عن اسمه لكنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يغير الا عند صلاه الفجر فان سمع اذان نفسك والا غرست مع ذاته فسمع رجل يقول الله اكبر فقال على الفطره فقال اشهد ان لا اله الا الله فقال خرجت من النار. قال الحسن حدثنا ابو الوليد قال حدثنا حماد بن سلمة بهذا الاسناد فذكر مثله هذا قال هذا حديث حسن صحيح. نعم اللهم صل سبحان الله. الإمام هنا سبحان الله أدخل الطيرة في الأبواب على أساس أنها تكثر في قضايا القتال. قد يتطير الشخص والجيش فيترك الجهاد في سبيل الله عز وجل فلهذا أدرج هذا الحديث في هذا الباب. نعم باقي كم باقي من الأذان؟ طيب نكمل 7 دقائق. نكمل 7.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: أبواب فضائل الجهاد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فضل الجهاد. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قيل يا رسول الله ما يعدل الجهاد؟ قال: لا تستطيعونه. فرد عليه مرتين وثلاثة كل ذلك يقول لا تستطيعونه. فقال: الثالثة: من المجاهد في سبيل الله مثل الصائم القائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. وذهب عن الشيباني وعبد الله بن حبشي وأبي موسى وبسير ومالك بزية وأنس. قال: هذا حديث صحيح قال من غير وجه عن النبي ورد عن صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا محمد عبد الله بن زيد قال: حدثنا عن رسول الله قال: حدثنا رسول ابو بكر عن قتادة عن انس بن مالك انه قال: رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول الله مجاهد في سبيله وعلي ضمان ان قبضت اورثته الجنه وان رجعته باجر او غنيمه. قال: هذا حدثنا غريب عن صحيح من هذا وجب ما جاء في فضل ما رابطه. قال: حدثنا احمد بن محمد قال: اخبرنا عبد الله مبارك قال: اخبرنا احمد بن شريح انه قال: اخبرني بوهان الخولاني ان عمرو بن مالك الجنبي اخبره انه سمع فضاله بن يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال: كل ميت يختم على عمله الا الذي مات رابطا في سبيل الله فانه ينمى له عمله الى يوم القيامه ويامن فتنه القبر. وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المجاهد من جاهد نفسه والباب عن معقول عن جابر حديث فضاله من حديث حسن صحيح باب ما جاء في الصوم في سبيل الله. قال: حدثنا قتيبة قال: حدثنا لا يدعي النبي صلى الله عليه وسلم الزبير وسلم يسال ما حدثها عن النبي صلى الله عليه وسلم كان قال: من صام يوم في سبيل الله زحزحه الله عن النار 70 خريفا احدهما يقول 70 والاخر يقول 40. قال: هذا حديث غريب من هذا الوجه. الاسود اسمه محمد عبد الرحمن بن الاسد المديني والباب عن سيد وانس وعقبه بن علي وابوهما قال: حدثنا سيد بن قال: حدثنا عبد الله بن وليد العدني وعن سفيان الثوري قال: وحدثنا محمد غيلان قال: حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان عن سعيد بن صالح بن ابي هاشم الزرقي عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يصوم عبد يوم في سبيل الله إلا بعد ذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا. قال: هذا حديث حسن صحيح. قال: حدثنا زياد بن ابي قال: حدثنا زياد بن عمرو قال: اخبرنا ابن جميل عن قاسم بن عبد الرحمن عن ابي عن المسلم انه قال: من صام يوم في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والارض. قال: هذا حديث غريب من حديث ابي امامه باب ما جاء في النفقه في سبيل الله. قال: حدثنا بكر قال: حسين الجعفي عن زيد عن الركين بن الربيع عن ابيه عن يسير بن عميلة عن خريج بن فاتك انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقال في سبيل الله كتب له 70 ضريبا يعني وردها. قال: هذا حديث حسن انما نعرف من حديث الركين بن الربيع. فلما جاء في الخدمة في سبيل الله قال: حدثنا عن الرابع قال: حدثنا زيد بن محمد قال: حدثنا عن الصالح عن كثير من الحارث عن قاسم بن عبد الرحمن عن عدي بن حاتم الطائي انه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم اي الصدقة افضل؟ قال: خدمة عبد في سبيل الله او ظل فسطاط او طروقة فحل في سبيل الله. فقد روي عن معاوية بن صالح هذا الحديث مرسلا وخلف يزيد من بعض اسناده. وروى ابن جميل عن قاسم بن عبد الرحمن عن ابي صلى الله عليه وسلم قال: حدثنا ذلك زياد بن قال: حدثنا زيد بن عمرو قال: اخبرنا الوليد بن جميل عن قاسم بن عبد الرحمن قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افضل الصدقات ظل فسطاط في سبيل الله ومن يهد خادم في سبيل الله وطرقات فعل في سبيل الله. قال: هذا الحديث غريب صحيح وصحيح عندي من حديث معاوية بن صالح. باب ما جاء في من جهز غازيها. قال: حدثنا زكريا بن درست قال: حدثنا ابو اسماعيل قال: حدثنا ابن كثير عن ابي سلمة عن مسلم سعيد زي خالد الجهني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا ومن خلف غازيا في اهله فقد غزا. قال: هذا حديث حسن صحيح وقد روى من غير هذا الوجه. قال: حدثنا ابن بن قال: حدثنا سفيان عن ابي عن عطاء عن زيد بن خالد الجهني قال انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله وخلفه في اهله فقد غزا. قال: هذا حديث حسن. قال: حدثنا محمد بن بشير قال: حدثنا ابن سعيد قال: حدثنا ابن بن سفيان عن عطاء عن زيد بن خالد الجهني النبي صلى الله عليه وسلم ذكر نحوه. قال: حدثنا ابن بشير قال: حدثنا قال: حدثنا عمرو بن شداد عن يحيى بن كثير عن ابي سلمة عن مسلم سعيد عن زيد بن خالد الجهني انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله قد غزا ومن خلف غازيا في اهله قد غزا. قال: الحديث حسن صحيح. باب من اضرت قدماه في سبيل الله. قال: حدثنا بعض الحسين قال: حدثنا ابن سعيد قال: حدثنا عباية بن رفاعة بن رافع ولا ماشي الجمعة قال: ابشر فإن خطاك هذه في سبيل الله. سمعت أبا أبس يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضربت قدمه في سبيل الله فهما حرام على النار. قال: هذا حديث حسن صحيح غريب. وابو انس اسمه عبد الرحمن بن جبر وابي بن بكر ورجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ويزيد بن ابي مريم ورجل شام روى عنه وليد بن سميع بن حمزه وغير واحد من اهل الشام وبريد بن ابي مريم كوفي وابو من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اسمه مالك بن ربيعه وبريد بن ابي مريم اسمه من اسمه مالك وروى عن بريد بن ابي مريم ابو اسحاق الهمداني وعطاء بن السائب ويونس بن اسحاق شعبة وحديثا. باب ما جاء يبلغ باله في سبيل الله. قال: حدثنا قال: حدثنا كان محمد بن عبد الله المسعودي عن محمد بن عبد الرحمن عن سمع طلحة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضر ولا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. قال: هذا حديث ابن حسن صحيح محمد بن عبد الرحمن ومولى ال طلحة المديني. فما جاء من شهر في سبيل الله. قال: حدثنا قال: حدثنا محمد بن عن سلم بن جعفر بن رشيد رحمه الله بن السمط
قال يا كعب بن مرة حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم واحذر. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من شاب شيبته في الاسلام كانت له نورا يوم القيامه. وذو خرج من عبد الله بن عامر قال حدث كعب بن مرة الحديث حسن قال روى الأعمش عن ابن مرة يقول حدث الرسول صلى الله عليه وسلم وادخل بينه وبين كعب بن مرة في اثنين رجلا ويقال كعب بن مرة وقال مرة بن كعب البهزي والمعروف اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مرة بن كعب البهزي. وقد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا اصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم قال اخبرنا احمد بن شرح بن حسين بن عن بحير بن سعد بن خالد عن ناكد من مرة الحضرمي عن عمرو بن عبس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من شاب شبه في سبيل الله كانت له نور يوم القيامه. قال هذا حديث صحيح غريب. وحديث شرحه هو ابن يزيد الحمصي. باب من جاء من ارتبط فرسا في سبيل الله. قال حدثنا قتيبة قال عن عبد الرحمن قال سئل صالح بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير معقود في ناصيه الخير الى يوم القيامه. الخير ثلاثه هي لرجل اجر وهي لرجل ستر وهي على رجل وزر. فاما الذي هي له اجر فالذي اتخذه في سبيل الله فيعدها له هي له اجر ولا تغيب في بطونها شيء الا كتب الله له اجرا. قال الحديث صلى الله عليه وسلم قال سعيد بن سلمان بن صالح بن رد صلى الله عليه وسلم هذا الحديث فما جاء من الرمي في سبيل الله. قال حتى نعمل من قال حتى يزيد بن قال اخبرنا عن اسحاق عن عبد الله بن عبد الرحمن بن حبيب حسين رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله لا يدخل بالسهم الواحد ثلاثه في الجنه صانعه يحتسب صنعه الخير والرامي به والممد به. فقال ارموا واركبوا ولا ان ترموا احب الي من ان تركبوا. كل ما يلهو به الرجل المسلم باطل الا رميه بقوسه وتاديبه فرسه وملاعبته اهله فانهن من الحق. قال حدثنا من قال حدثنا يزيد قال اخبرنا هشام بن سلمان بن عن سلمة عبد الله بن رزاق عن عقبة بن عامر عن مسلم ذكر بثوب عن ابي هريره عن ابن عبد الله بن قال هذا حسن. قال حدثنا من شق حدثنا من جمع به انقطع عن سالم بن عماد بن طلحه عن ابن جحش السلمي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رمى بسهم في سبيل الله فهو له عدل محرر. قال هذا حديث حسن صحيح بن جحش اسمه عمرو بن السلمي وعبد الله بن الازرق هو عبد الله بن زيد فما جاء بالحرس في سبيل الله. قال حدثنا صلى الله عليه وسلم قال حدثنا مسلم بن عمر قال لا بشر بن زرق كان ابو شيبه قال اعضاء الخرسان وعن عمرو عن ابن ابي سلمة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عينان لا تمسهما النار عين بكت من خشيه الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. والباب عن عثمان بن وابي ريحانه وحديث ابن عباس حديث حسن غير لا نعرف من حديث شعيب بن زريق. فما جاء له الشيخ قال حدثنا من قال حدثنا من عمرو بن العزوني عن ابن كعب مالك عن ابي ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال ان ارواح الشهداء في طير خضر تعلق من ثمر الجنه او قال شجر الجنه. قال هذا حديث قال عن عمرو قال عن عمرو قال عن عمرو كان عمرو بن كلاب عن عمرو قال عن ابي هريره صلى الله عليه وسلم قال عورض علي اول ثلاث الجنه شهيد وعفيف متعفف وعبد احسن عباده الله ونصح لمن قال هذا حسن. قال حدثنا الحمد لله رب الكفر وقال حدثنا ابن عائشه بن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بسم الله يكفر كل خطيئه. قال جبريل الا الدين فقال النبي صلى الله عليه وسلم الا الدين. وفي الباب عن ابن رضي جابر وابي هريره وقال واحد ونسى حديث ولا من حديث بكر الا من حديث هذا الشيخ وسالت محمد بن اسماعيل ان هذا لم يعرف وقال ارى انه اراد حديث حميد طويل عن انس بن مسلم قال ليس احد من الجنه يسر وان يرجع الى الدنيا للشهيد. قال حدثنا عن قال اخبر اسماعيل بن جابر عن حميد طويل عن حميد عن انس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من عبد يموت عند الله خير يحب يرجع الى الدنيا وان له الدنيا وما فيها الا الشيء لا يدري ما يرى في الشاهد فانه يحب يرجع الى الدنيا فيقتل مره اخرى. قال هذا حديث صحيح. فما جاء في فضل الشهداء عند الله. نقف عند هذا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بالدعوة نحيا.